السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله مع فيديو جديد اللي غادي نوريكم الطريقة ديال الهدوب اللي كتكون في الطوق. طريقه ان شاء الله سهلة، وان شاء الله كملوا الفيديو حتى التالي باش تتبعوا كل الخطوات باش تجيكم الخدمة سهلة فيه. وعلى بركة الله، هانتوما كيشتوا البنات الطوق ديالنا، نص طوق ديال الملتمه، هانتوما شفتوه معايا. الخدمة كنخدم بال MGB ماتسونو المهرس، ونتمنى ديروا like وبارطاجيو باش ان شاء الله يوصلكم كل جديد. هانتوما شفتوا البنات الخدمة ديال ال MGB كتجي هذه الملتمه، ما درتلهاش العينين حيت السيدة اللي بغات هاد الطوق هذا ما كتبغيش داكشي ديال اللي كيكونوا ممثلين فيه طيور او عينين او وجه. وها هو العقيق ديالنا، العقيق اللي كنخدموا به الطوق هو اللي كنخدموه في الهدوب. شتو البنات من تبغيو تخدموا شي طوق فيه الهدوب طلعوا للفوق وخليو الخيوط طوالين في المرمى. وان شاء الله دابا من غادي نبدا نوريكم الهدوب. شتو البنات كنجيو للخيط الوسطاني اللي حدا ال V الوسطاني كنقطعوه. شتو هانتوما قطعتوه من حدا المسمار، شتو معايا هانتوما، ها هو التصوير واضح صافي. وكندخلو في ليبره داك الخيط، كندخلو في ليبره، ما غاديش تقطعوا الخيوط كاملين، قطعوا بالواحد. غتجيو للوسطاني كاع غادي تعمروا داكشي العقيق اللي عندكم، شحال من لون عندكم، واش جوج ولا ثلاثة ولا أربعة ولا خمسة، شحال ما كان. انا هنا عندي هنيتي 4 ديال الالوان، هذوك الربعه ديال الالوان غادي ندخل فيهم 10 10 10 10 10، كل سطر فيه 10 د العقيقات. هانتوما كي شفتوا، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة. غنحيد واحد حيت انا كنحسب بالجوج، 5 هي 10. عاوتاني نفس القياس ديال العقيق الثاني، شفتوا معايا؟ ها انتم شو نفس القياس بحال بحال. ها انتم شو دابا هاني كملت الصف ديالي، كملته كامل، درت الاول الثاني الثالث الرابع الخامس، والكحل كيف ما درتو الفوق درتو لتحت، وجبت واحد العقيقة ديال المكور هي اللي غادي نخليها لتحت. ها انتم شفتوا خليتها، وغندخل في العقيقات كاملين. ها انتم انا نجبد الخيط شفتوا، وغادي ندخلو الخيط بالابره كاملين في داك الصف د العقيق اللي درنا زلقناه، شفتوا معايا؟ وهاني دابا فين وصلت، هاني خرجته. دابا من وصلنا، انا غنكبر لكم الصورة، من وصلت للتالي باش ترشقوا الخيط غادي تدخلوه في ديك العقيقة اللي حداها الخيط، وتوليو عاوتاني تطلعوا للفوق العقيقة اللي فوق منها، نتوما غاديين وانتم كتدخلوا باش داك الخيط صافي كيتثبت ما كيوليش يخرج. عقيقة من فوق عقيقة، وانتم غاديين نتوما كتطلعوا، غاديين وكتطلعوا، كتخرجوا من هاد العقيقة وتدخلوا في الاخرى، تخرجوا في هذه وتدخلوا في الاخرى. شفتوا معايا؟ صافي. ومن كتزير الخيط كنحيدوه، كنقطعوا داك الباقي ديال الخيط. ها هي الهدبه ديالنا الاولى مازال زعما هي تصوبت مزيان. دابا غادي نمشيو ان شاء الله للهدبه الثانية. ديك الخيط اللي قطعنا في الاول هذا، شفتوه الهدبه ديالنا، هانتوما شفتوا ما كتطيرش، هانتوما جريتها وعاودت. غادي نمشيو دابا للهدبه اللي حداها، شفتوا غادي نعمروها حتى هي بنفس الطريقة ديال العقيق، 10 10 10 10. شفتوا غادي نديرو نفس الطريقة كي قلت لكم، غندخلوا الابره في الخيط وغنوليو. شفتوا البنات دابا ما غاديش نخدموا في هاد الجهة ديال اليمين، دابا غنبقى نقطع غير الخيوط اللي في جهة اليسار. شفتوا غنخلي غير هاد الخيط اللي من هنا وهاد الخيط اللي من هنا، هذاك باش غيثبت لي الطوق يبقى شاد لي في المرمى باش الخدمة تجيني ساهله في التدخال. دابا غنمشي غير على اليمين غنخدمها كاملة ونمشي عاوتاني على اليسار. يلا شفتوا معايا، هاني غادي نعمر هاد الهدبه هادي. شو نفس القياس باش ان شاء الله من نكملوا الهدوب ديالنا غادي تكون عندنا داك الفي بنفس الالوان. نتوما شفتوا وكيف ما الاول حنا سالينا الهدوب ديالنا، التدخال ديال العقيق بنفس الالوان. خلينا عاوتاني. داك العقيقة اللي بالمكور. كاين اللي غيبغي يديرها بالمهرس، كاين اللي غيديرها بواحد بحال الدريهمات دايرين، كاين اللي غيدير كل واحد باش ما بغى يديرها. صافي، وغندخلو الابره في داك الصف كامل. صافي، محد الابره ديالنا كتدخل حنا كنخرجوها عاوتاني حتى غنوصلوا للراس. صافي، ها حنا وصلنا للراس، وغنديروا عاوتاني نفس الطريقة اللي درنا في الاول. غادي نجيو لداك الخيط اللي خارجه منه الهدبه، وغادي نبداو ندخلو نخرجو في داك، نتوما شفتوا في داك العقيقات. دابا البنات حيت هذيك العقيقة عندي عمرت بالخيط، غادي نجي لبلاصه ديال التسديه ديال الخيط وغنبقى ندخل في الخيط بحال اللي غادي ندوبل داك التسديه ديالو. هانتوما شفتوا غنطلع نيشان، ما غاديش نبقى داخله خارجه، لا غادي ندخل نيشان في الخيوط. شتي داك الخيوط اللي بحال اللي مسديه بهم غندخل معاهم شتي حتى نوصل للعقيقات اللي غيكونوا خاويين باش ندخل ونخرج في. ها انتم شفتوا، هاني وصلت دابا، هاني خرجت من هاد العقيقة، نولي ندخل اللي فوق منها، وهكذا حتى غيتثبت لي الخيط ونحيدو. صافي، هو الخيط ديالنا تثبت. صافي، كنجرو شوية وكنقطعو باش الخيط ما يبقاش باين. ها هما جوج هدبات ديالنا الوساطة، ها هما بانو، شفتوا نتوما شفتوا. شو نفس القياس. دابا غنبداو نخدمو في الهدوب جهة اليسر واليمين، ما غنقيسوش حتى نساليوهم حتى يبقى لنا غير خيط. صافي، نفس الطريقة نفس العدد ديال الخدمة غنكملو هكاك. صافي، عاوتاني نفس الطريقة ديال الهدبه الرابعة، وحنا غاديين حتى غادي نكملوهم كاملين ان شاء الله. ودابا حنا خدمنا دوك الهديبات ديالنا، غادي نخدموا داك الخيوط كاملين نوصلوا حتى للجنب. هاني ساليت البنات الخدمة ديال الجهة ديال اليسر، بقى لنا خيط واحد ما غاديش نخدمو. دابا غادي نمشيو عاوتاني لجهة اليمين. شفتوا كيفاش جاو الهدوب؟ هانتوما الطرف كحل، الزرق، الخضر، ال orange، ال moutarde والعقيق الكحل. شتي هذا ما نديروش هذا غنخليوه هو التالي باش يشد لنا الطوق، باش داك الطوق غيبقى مجبد في المرمى غيساعدنا. شفتوا كيف جا الهدوب؟ ها هي شتي ال V هابطة بوحدها، ما تنقصوا حتى شي عقيقة، نفس العدد اللي درتوه في الوسط غديروه في الهدوب كاملين. وهانتوما البنات دابا حنا سالينا الهدوب ديالنا كاملين. ها هي ال V ديالنا جات بحال الريش ديال الطوير، وخليت هذا الخيط اللي من اليسار ومن اليمين عاد غادي نخدموه عاوتاني حتى هو نفس الطريقة. صافي باش بقى شاد ليا الهدوب. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتبارطاجيوه مع البنات اللي بغاو يتعلموا الصنعة، راه ساهله ان شاء الله ويجيب لهم الخير الله فيها والتيسير. وما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم كل جديد. ها حنا دابا وصلنا لاخر هدبات تاليين كاع. نتوما شفتوا نفس طريقه الخدمة كيف ما الاول، نفس القياس ديال العقيق. وصافي غادي نكملوا التدخال ديال الابره ديالنا حتى للتالي، وغادي نرشقوا داك الساعة عاوتاني الابره في داك العقيق اللي جاي في الجنب حتى ما يبقاش يبان، ونمشيو عاوتاني للهدبه الثانية. شفتوا البنات، ما تقطعوش داك الهدوب اللي غيجيو في الراس، مازال ما تقطعوهم، خليوهم حتى نكملوا الهدوب ديالنا. وضروري البنات من تكونوا غادي تخدموا شي خدمة ديال الهدوب، خليو المرمى تكون طويلة وخليو القياس ديال الهدوب اللي غديروا، حيت الخيط راه كيدوبل. الا درناهم قصار ما غاديش غادي يتثبت لنا مزيان، او لا تولي تطوالنا على قياس ديال العقيق اللي غنديرو. شفتوا نتوما غادي نتوما كتثبتوا هكاياتي ما بين العقيق والعقيق. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الطريقة هذه وتجيكم ساهله ان شاء الله. ومازال فيديوهات ان شاء الله جايين اللي غادي نوريكم طرق جداد وساهلين في الخدمة اللي كنستعملهم انا. ودابا غندوزو للهدبه الثانية. هانتوما شفتوا حتى هما الهدوب ديالنا كملوا في الجهة. شو راهم مثبتين ما يتقطعوا ما والو. دابا هذه هي اللي غنصوبوها. صافي البنات، دابا سالينا الهدوب ديالنا، بقاو لنا هاد الخيوط اللي كيكونوا في الوسط ديال المرمى ديال الفتحة، اللي كاين اللي شي بنات اللي كيخليوهم هكاك. غتدخلوا الخيط في الابره وغادي تجيو الوسط ديال العقيق فين كاين الخيط، وتحشيو الابره وتلويوها صافي، وتبقاو غاديين وانتم كتدخلوا في العقيق، غاديين وانتم كتدخلوا في العقيق حتى كتدخلوا في شي 5 صفوف اولا 3 اولا 4 على ما تثبت وتقطعوه. شفتوا معايا؟ عاوتاني نفس الطريقة الخيط اللي غيكون الثاني في الفتحة. صافي نفس الطريقة باش البنات ما كتبقاش ديك الفتحة عايبه. شتي ضروري ما غيدخلوا في داك الجناب وما تبقاش باينة. وها نتوما شفتوها، هو الطوق ديالنا وجد. نتمنى يعجبكم. شفتوا الهدوب ديالنا كي جايين نفس القياس، جايين ال V عطياهم بوحدهم بلا ما فهمت كيف ما جمعناهم غتعطينا V، طلقناهم غتعطينا V. شفتوا معايا؟ وانتم في الاختيار ديالكم، كاين اللي كيدير هذوك كما قلت في الاول، كاين اللي كيدير داك العقيق المكركب، كاين اللي كيدير المهرس، كل واحد وشنو بغا يدير. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، نتمنى تعجبكم خدمتي. نتوما شفتوا الخدمة ديال المهرس كتجي غزاله تبارك الله، وكيجيو العقيق كله مقاد وعاطي واحد ال brillant. وما تنساونيش ب like وتعليق، واللي ما فهمش شي حاجة يخلي لي تعليق، وان شاء الله غادي نوريه اي حاجة ما فهمهاش نزيد نفهمها له. يلا بسلام عليكم، الفيديو الجاي ان شاء الله خليت لكم الراحة.